السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي إخواني محبي فتحي حسان وقناة فتحي حسان، نهاركم مبروك وصباحكم مبروك، جمعة مباركة، كي دايرين؟ بخير، هانيين؟ عفوا، صحتكم لاباس؟ كلشي بخير ولله الحمد. بالنسبة للكينتي ديال البارح، يعني التحليل كان مزيان على العموم. داك الواحد كنا حطيناه لكم في لي سوربريز، من بعد في الفيديو ديال العشيه قلنا لكم اودي راه لابواط نوار عطاتو، وحنا حطينا غير في لي سوربريز ورغبتكم، قلت لكم اودي دخلوه، يعني ضروري تلعبوه. فعلا جا دوزيام، جابتو لابواط نوار 5، عطات 5 غانيون، جا غانيون، عطات الان يعني تروازيام جا دوزيام. بالنسبه لا ديرنيير مينيت عطينا 5، جا غانيون. بالنسبه لا ميثود دو نوي ديال القناه، قلت لكم 8 و 14 واحد ولا جوج ولا حتى واحد، وجابت لكم لويت ان بون اوتسايدر، سي طري بيان. دونك لحد الساعه لا ميثود دو نوي هادي لا تروازيام ولا لا كاتريام سيمين غادا في الطريق مزيانه، وكنتمنوا انها اليوم عاوتاني ان شاء الله ديرنا نفس المشكل. دونك البارح حنايا ما استفدناش، شكون واضحين، ما جابش الله التيسير. مي حنايا ولفنا اننا يعني ملي كنتقطاو لغدا ما كنلعبوش، مي طمعنا ولعبنا البارح. ما كانش علينا نلعبو نورمالمون، لان هذا هو الطبع ديالنا ديال القناه وليكيب وحتى لي زابوني ديالنا. النهار اللي كنتقضاو ولا غدا ما كنلعبوش، مي طمعنا ولعبنا، داو شي بركه من داكشي اللي عطاونا، الله يخلف عليهم. دونك غادي ندوزو ان شاء الله للتحليل ديالنا ديال الكورسه ديال اليوم اللي غادا تكون في كابورغ لو 17/7/2020 مع 7:15 ديال الليل، ريونيون 1 كورس 3. دونك ما تنساوش خوتي، الله يحفظكم كالعاده، لي لايك، راه الدعم ديالكم والتشجيع ديالكم كيهمنا، وهو اللي كيجعلنا اننا نزيدو نجتهدوا اكثر واكثر باش كنجبدوا دي ميثود اللي كنظن ما تلقاوهاش في قناه اخرى. والله لا لقيتوها وبالحلف، كاينين دي ميثود كنخدموا بهم والله لا جبرتهم في قنوات اخرى. دونك لي لايك، الله يحفظكم والتشجيع ديالكم، وكنتمنوا اننا نكونوا كنفيدوكم. كنشكر كاع الناس اللي كيدعموا القناه ويشجعوها، سواء خواتاتي او خوتي مغاربه داخل وخارج ارض الوطن، اي لي باريور دي موند كي نوز انكوراج. كنشكر الناس اللي زادوا معنا في القناه جدادين، كنقول لهم مرحبا بكم وسط خوتكم في قناه الجميع، قناه الاصدقاء، قناه فتحي حسان تيف، قناه الاصدقاء بروبرومون ديت. كنشكر الاخوين او الصديقين اللي زادوا معنا ابوني جدادين، كنقول لهم مرحبا بكم. كنتمنوا اننا نكونوا عند حسن ظنكم، ولهنا يحشمنا معكم، ومرحبا بكم كذلك وسط اخوتكم اللي غادي نتعرفوا عليهم ان شاء الله في المراسلات. دونك قلنا غادي ندوزو لا ريونيون 1 كورس 3 اطلي 2750 متر. الريكيل غادي يكون ابارتير دي نيميرو 10، سيتادير من الان 9 2750، ومن 10 ل 13 بلس 25 متر، سيتادير 2775 متر. التيران غادي يكون صابل بون 13 البارطون. الديبار غيكون مع 19 قلنا 15 اور دي ماروك، الساعه المغرب الحبيب بتوقيت المغرب ديالنا، المغرب الغزال. دونك غادي نبداو التحليل ديالنا ان شاء الله.
وغادي ندوزو نبداو ديريكتومون بلو نيميرو 1. هذا مال عنده 5 سنوات، ستان جينيتور فحل، عنده 5 سنوات، طري ريغوليي، طري بيان ديفيري دي كات، ديبيوت في هاد لابيست هادي. مي بالنسبه لا ديستونس ما عندوش مشكل. دونك اول مره غيدير هاد لابيست هادي كما قلت لكم، مي لا ديستونس ما عندوش معاه مشكل. هادي لا تروازيام فوا غادي يدير كورد ادروات، يعني دارها 2 د المرات قبل في لاكارير ديالو، وهذه غتكون ان شاء الله هي لا تروازيام فوا. مي il peut sortir، ما عندوش مشكل، ممكن انه يدير لا دروات مزيان حيت ديجا ريوسي فيها. وعاد جا في لا بروميير لين وركب عليه القناص كما كنقول لكم دافيد طومان. دونك هاد لو ان هذا اذا ساعدو الحظ يقدر يكون في لا كومبينيزون غانيونت، وإلا اقتضى الحال بلاصي. دونك غادي نحتفظوا به بور اون بون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا، ونتمناو انه يكون كذلك. غادي ندوزو ان شاء الله للنوتر كونكيرون اللي هو الرقم 3. هذا لو نيميرو 3 هونغر، عنده 6 ديال السنوات، طري ريغوليي، طري بيان ديفيري دي كات. حتى هو اول مره غادي يدير هاد لابيست هادي، ولكن ما عندوش مشكل مع لا ديستونس بحالو بحال الواحد. دار لا دروات 4 د المرات، جاب منهم 3، سيتادير 3 سير 4 ادروات. نتمنوا حتى اليوم ان شاء الله تكون 4 سير 5. جا اون بروميير ليني وركب عليه الكسندر ابريفار لو بتي بازير. اتونسيون لانه شفتو انا اليوم ما ركبش البازير، بازير ركب عليه جو بونس لوكن، ولكن ما ركبش هو البازير، ما عرفتش علاش. دونك بويسك راكب على هاد الطروا هذا ومخلي ديال البازير، يقدروا يجيو بجوج بيهم، هذا يجيب الطروا والاخر يجيب لو 11، ماشي بعيد. اذا اوتوماتيكمون غادي نحطوه بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا، ونتمناو انه يكون في لا كومبينيزون بلاصي، سيتادير يقدر يكون في التيرسي. اذا ساعدو الحظ وتعامل معاه الكسندر مزيان راه يقدر يكون في لا كومبينيزون بلاصي. دونك غادي ننتقلوا ان شاء الله للنوتر كونكيرون اللي هو الرقم 4. هذه نانا فميلا بدات كتشرف شويه، ولكن كما كيقولوا اذا مشى الزين كيبقاو الحروف، لانها ريغوليير واخا انها شويه نص نص. دارت هذا الباركور مره واحده جابتو، يعني 1 سور 1، كانت جات دوزيام سور سو باركور وكانت فيري. دارتو بان كرونو ديال 1:14:2. اليوم غادا تكون ديفيري دي بوستيريور، و ديجا ريوسي بهاد الديفيراج هذا ديال لي بوستيريور. جات اون بروميير لين وراكب عليها جيلور ميني، راه il peut créer une belle surprise في لاريفي هاد لو كاب هادي، ونتمناو انها تكون دون لي 5. غادي ننتقلوا ان شاء الله لانوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 7. هذا هونغر عنده 8 8 ديال السنوات، ريغولي تا هو مي نص نص، كيكون مزيان ديفيري دي كارت بحال اليوم. ديبيت فهاد لابيست هادي وفهاد الطراسي هذا. مي جا اون بروميير لين اي افيك لامي اتونسيون، راه il peut créer une belle surprise في لاريفي هاد لو 7 هذا، لانه ابين في لا ليميت دو روكول. الا استغل هاد البلاصه اللي عنده اون بروميير لين راه ومع لامي اتونسيون، راه بارفوا لامي كيدير دي سوربريز اللي هما واعرين. دونك غادي نحتفظوا به بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا، وغادي ننتقلوا ان شاء الله لنوتر كونكيرون اللي هو الرقم 8.
هاد لو نيميرو 8 هونغر عنده 8 ديال السنوات، ريغولي دون لونسومبل يعني معقول على العموم، كيكون مزيان ديفيري دي كاب. دار هاد الباركور مرة واحدة، جابو 1 sur 1 sur سو باركور، جا تروازيام بكرونو 1:14. يعني في الكرونو ديالو هويا احسن من لو 4 دارو ب 1:14.2، هو دارو ب 1:14 فيرم وحدها 1:14.0. وكان مروندي لا ديستونس ديك الساعه، كان مروندي 25 متر، كان في الدوزيام لين. دونك اليوم غادي يكون اون بروميير لين. اتونسيون اسويت، راه حتى هو يقدر يدير شي مفاجاه زوينه في لاريفي، وكنتمنى انه يكون دون لي 3. علاش لا؟ خصوصا الا عاود داك الكرونو ديالو نقص عليه 25 متر اللي كان زاد المره الاخرى، كان دار فيها التروازيام. كنتمنى انه يحسن هذيك التروازيام بويسك ما غيرونديش لا ديستونس، وكنتمنى انه يكون دون لي 3. الا ما يعني الا ما دارش شي بيتيز. غادي ننتقلوا ان شاء الله لانوتر كونكيرون اللي هو الرقم 12. هذا هونغر عنده 8 طون، تري ريغولي جي تري ريغولي. هاد لو نيميرو 12 هونغر دو 8 طون تري ريغولي، معقول مزيان. مي لا ميوزيك ديالو اللي شويه هو ما كيديسكاليفيش، تري رار فين كيديسكاليفي. مي لا ميوزيك ديالو طالعه هابطه، مره بروميي، مره سانكيام، مره تروازيام، مره ويتيام، مره ساتيام، مره سيزيام. هادشي علاش كنقولو حنايا اون ميوزيك ادون دو سي. دار هاد الباركور 2 مرات جابو، يعني 2 sur 2 sur سو باركور. كيكون مزيان ديفيري دي كات بحيث الصباط ديالو. المشكل هو 25 متر دو روكيل اللي غادي يروندي اليوم. الا تعامل مزيان مع هاد 25 متر وتعامل الجوك ديالو مزيان وتبلاصه مع لي شوفو دو طيط من يعني في وقت اللي هو مناسب، يعني او مومون اوبورتان، راه يقدر يدير اون بلاص بارمي لي 5. دونك غادي نحاولوا اننا نحتفظوا به في لا سيليكسيون ديالنا مالغري الركول، ونتمنوا انه يكون في لاريفي. دونك هنايا خوتي خواتاتي بالنسبه للتحليل راه سالينا منه، لكن باختصار، حيت غادي نلقاو دي زوتر شوفو عندنا سوا في لي سوربريز سوا في لا سيليكسيون، غير باش نختصروا الوقت. هادوك الخير اللي غادي نتلقاو حنا ديجا شفناهم قرينا عليهم، ما كاينش مشكل، داكشي علاش حطيناهم. دونك غادي ننتقلوا خوتي خواتاتي ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا ديال القناه. وغادي نشوفوها اللي غادي تكون كالاتي. دونك لي وي نيميرو دو لاشين فاتي حسن تيرف. Les 8 numéros de la chaîne Fatih Hassan Tirf du quintet du 17/7/2020 à Cabourg اللي غيكون مع 7 و4 ديال العشية إن شاء الله. 101 3 11 4 7 8 12 et 6. Je répète les 8 numéros. La sélection de la chaîne Fatih Hassan Tirf pour le quintet du 17/7/2020 à Cabourg. 101 3 1 3 11 4 7 8 12 et 6. ما هضرناش لكم على لو نيميرو 11، مي ها هو عندنا في لا سيليكسيون ديالنا. ما هضرناش لكم على لو نيميرو 6، ها هو كاين في لا سيليكسيون. دونك الارقام الثمانيه الخاصه بقناه فتحي حسن تير في الكينتي ديال 17/7/2020 هم 1 3 11 4 7 8 12 و 6. أعيد 1 3 11 4 7 8 12 و 6.
بالنسبه لي نيميرو سيربريز عندنا الجوج وعندنا الخمسة. لي نيميرو سيربريز دو لا شين بور سو كينتي 2 اي 5. اعيد الارقام المفاجئه للكينتي ديال لو 17 هما جوج وخمسة. بالنسبه لداك 13 عنده ان بروبليم، هو انه في الديفيراج ديالو لانه كانت عنده ابسي في رجليه. كنتمنى انه يكون رد اللياقه ديالو مع ركب عليه نيفار مروندي لا ديستانس. بنادم اللي كيعجبو المغامره ممكن انه يرش به من مور الاكس. الى هنا خوتي خواتاتي نكون قد انتهينا من التحليل ديالنا من لا سيليكسيون ديالنا. غادي نعطيكم ان شاء الله دابا نيت في نفس الفيديو لا بواط نوار اي لا بواط نوار ولا ديرنيير مينوت وشي مسائل اخرى ان شاء الله. نتمنوا انها تفيدكم في هذا الكينتي هذا وتفيدكم عند انتقاء الارقام، ونتمنوا انكم تستافدوا ان شاء الله. دونك تسناوني اون مينوت باش ندوز لكم لا ديرنيير مينوت وما يتبعها. عفوا خوتي، غادي ندوزو ان شاء الله، لان يلاه كتبنا لكم هاد المسائل هادي داكشي علاش خدينا من عندكم هاد نص دقيقه باش ما نديروش لكم فيديو اخر في العشيه باش تخدموا على خاطركم توجدوا الكورسه. غادي ندوزو ان شاء الله لا بواط نوار ديال لاشين، ونتمنوا انها تكون في المستوى كالعاده. دونك بالنسبه لي كاتر نيميرو 2 لي كاتر نيميرو 2 لاشين فاتي حسن تيرف pour le même quintet 100. Les 4 numéros de la boîte noire de la chaîne Fatih Hassan Tirf pour le même quintet du vendredi soir 100 12 1 5 et 3 12 1 5 et 3. الأرقام الأربعة الخاصة بقناة فتح حسن تيوف العلبة السوداء هم 12 1 5 و3. 12 1 5 و3. هادو الأرقام الأربعة ديال العلبة السوداء ديال القناة. غادي ندوزو ان شاء الله لا ديرنيير مينوت. نوتر ديرنيير مينوت سي لو نيميرو 1. الرقم 1 هو لا ديرنيير مينوت. بالنسبة للشوفال اكومبانيون عندنا لو نيميرو 3 الرقم 3. بالنسبة لي سوبليمون عندنا 11 وعندنا 5. le 11 et le 5 pour les chevaux de supplément ديال la chaîne Fatiha Saint-Tirf. Donc أعيد la dernière minute ديال la chaîne est le numéro 1 الرقم 1. le cheval accompagnant هو le numéro 3 الرقم 3. بالنسبة للشوفو سيبليمون عندنا 11 وعندنا 5 رقمي 11 و 5. اخواني اخواتي بالنسبه اليوم كذلك ان شاء الله اتونسيون غادي يكون ان سويفي. اتونسيون اليوم غادي يكون عندنا ان سويفي. اذا مشات لا كورس يعني عاديه وبداكشي لي ستاتيستيك اللي كنخدموا بها واللي كنعرفوا واللي كنحاولوا اننا ما امكن نوصلوا لكم المعلومه بكل صدق وبكل امانه باش تستافدوا.
راه الا كانت الكورسه غادا تمشي في النهج ديالها يعني الاصلي، راه غادي يكون عندنا ان سويفي ان شاء الله في لاريفي. بحال اللي قلنا لكم البارح، قلنا لكم راه غيكون عندنا ان سويفي. فعلا جا ان سويفي، ماشي غير ان سويفي، جاو جوج ديال السويفيات، جات الخمسه والربعه وجا الواحد والجوج 8 اللي كان براني وسط منهم، اللي كانت عطاتو لكم لا ميثود دو نوي هو 14. قلت لكم يا واحد يا جوج يا حتى واحد، وفعلا جا الويت. دونك اتونسيون، راه غادي يقدر يكون ان سويفي اليوم لاريفي او جوج او الله اعلم. باش نقول لخوتي واش الفوق واش لتحت واش الوسط ما نقدرش نقول لكم، بحثوا ولا لقيتوه راكم غادي تخلصوا ان شاء الله. دونك بالنسبه لا ميثود دو نوي اللي كنعطيوكم ملي كتكون لا كورس دو نوي، عطينا اليوم جوج ديال لي شوفو اللي هما 96. لو نيميرو 6 et 9. La méthode de nuit عطينا لو 6 et le 9. يا واحد يا بجوج يا تا واحد. لا ميثود دو نوي اليوم عطينا جوج ديال لي شوفو، عاوتاني عطينا 96 يا واحد يا بجوج يا تا واحد. ولا ميثود الاخرى اللي كنخدمو بها ديال لو جور عطينا 13 و 6. عطينا عاود 13 و 6 يا بجوج يا واحد يا تا واحد. دونك لا ميثود دو نوي ولا ميثود دي جور يعني عندهم لو نيميرو 6. نعاود، دونك عطينا لا ميثود دو نوي عطينا 96 يا واحد يا جوج يا تا واحد. لا ميثود الاخرى اللي كنخدمو بها ديال لو جور عطينا 13 و 6 يا واحد يا جوج يا تا واحد. دونك الى هنا خوتي خواتاتي نكونوا قد انتهينا من التحليل ديالنا من لا سيليكسيون من لا بوط نوار لا ديرنيير مينوت والمعلومات الاضافيه. كنتمنى خوتي خواتاتي نكونوا عند حسن ظنكم ونكونوا خفافين الظن على قلوبكم، ونكونوا كذلك اننا كنفيدوكم وكنقربوكم وكنقربوا لكم المعلومه. كنطلبوا منكم غير حاجه واحده، هو الدعم ديالكم ولي لايك والدعوات. دونك الى هنا خوتي خواتاتي استودعكم في امان الله. جمعه مباركه ونهار مبروك، والله يوفقكم والله يجيبها سمينه. ودعواتكم كالعاده لاخوكم فتحي حسن. ما تنسوش لي لايك. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، والى اللقاء ان شاء الله.